عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده هتكلم عن المحاضره السادسه في سلسله ازاي تقدر تحصل على 30 نقطه يوميا. وان شاء الله في الفيديو ده انا هختص البرايس اكشن بتاع يوم 14/7/2025. عنوان محاضره النهارده هو هاو تو تريد جودا سوينج. يعني ايه اصلا جودا سوينج؟ جودا سوينج هي عباره عن حركه فيك او حركه مخادعه للاتجاه الصحيح للسعر، بمعنى ان انا شمعة اليوم بتاعي للديلي تايم فريم لو هتكون شمعة بولش، اذا جود سوينج هتكون بيرش، والعكس صحيح لو الشمعة بتاعت الفريم اليومي بتاعتي هتكون بيرش، اذا جود سوينج هتكون بولش. يعني جود سوينج هي عبارة عن حركة فيك للاتجاه الصحيح، وان شاء الله هشرح الكلام ده بالتفاصيل لما ابتدي انزل على الفريمات الصغيرة. ومن حيث كده انا هبدأ بالسلايد الاولى. ده الفريم اليومي عندي للناسداك، دي شمعة الفريم اليومي بتاعت يوم 14/7/2025. لو تاخد بالك ده الافتتاح بتاع الاسبوع، يعني الشمعة دي شمعة يوم الاثنين. شمعة يوم الاثنين لو تاخد بالك سحبت قاع شمعة يوم الجمعة، يعني الشمعة دي سحبت سيولة القاع السابق. طيب هل الكلام ده غريب عليك؟ لا، المفروض الكلام ده تكون انت عارفه من قبل ما السعر يسحب قاع الشمعة دي. هتقولي طيب انا هعرف ازاي الكلام ده؟ هقول لك بكل بساطة، تابع معايا الشرح وهتبتدي تفهم واحدة واحدة. وبالتالي انا هدخل على السلايد اللي بعديها. لو تاخد بالك انا حاليا على فريم الساعة للناسداك، وبالتالي انا هسألك سؤال دلوقتي واقول لك انت شايف ايه دلوقتي على فريم الساعة؟ طبعا مش محتاج اقول لك ان اي حاجة انا بسألك فيها لازم توقف الفيديو وتجاوب الاجابة في دماغك وتشوف هل الاجابة دي كانت اجابة صحيحة ولا اجابة غلط. هدخل على السلايد اللي بعديها. لو تاخد بالك انا عندي القاع اللي موجود هنا والقاع الموجود هنا، ده عباره عن سيل سايد ليكويديتي. لو تفتكر في التحليل الاسبوعي الاخير انا قلت لك ان انا عندي سيل سايد ليكويديتي موجود هنا، والسيل سايد ده هيكون مستهدف الاسبوع اللي جاي. وبالفعل السعر نزل استهدف السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، وبعد ما السعر سحب السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا السعر ابتدى يصعد للاعلى. وبالتالي المعلومه المهمه اللي انت المفروض تكون طلعت بيها من فريم الساعه هو ان السعر سحب لي السيل سايد ليكويديتي اللي انا كنت قايل لك عليه في التحليل الاسبوعي السابق. جميل جدا. لو نزلت على فريم الدقيقه، لو تاخد بالك هتلاقيني محدد الرينج ما بين الساعه 8 للساعه 9. طبعا مش محتاج اقول لك ان الرينج ده هو رينج السي ار تي او الباور اوف 3 او الاي ام دي. وبالتالي في الرينج ده لو تفتكر قلت لك انا دايما ببقى مهتم بالقمه والقاع المتكونين داخل نطاق الرينج ده. ليه؟ لان القمه والقاع بتاعت الرينج ده دايما بتتسحب كل يوم. جميل جدا. وبالتالي لو تاخد بالك انا عندي القمه بتاعه الرينج وده القاع بتاع الرينج اللي ما بين الساعه 8 للساعه 9. انا عندي هنا الساعه 9 ونص توقيت افتتاح المؤشرات الامريكيه. جميل جدا. طيب انا هستفاد ايه من التوقيت ده؟ هقول لك لو تفتكر انا قلت لك في بدايه المحاضره ان انا عندي لو الاتجاه هيكون بولش، اذا انا لازم اشوف حركه معاكسه للحركه البولش اللي موجوده عندي. ليه؟ لان الحركه دي بتكون عباره عن حركه فيك وبيقع فيها كتير جدا جدا من الريتيل تريدرز. يعني لو انا اليوم بتاعي هيكون صاعد لازم اشوف حركه عكس الاتجاه الصاعد ده، وهو الحركه البرش اللي حصلت هنا. جميل جدا. لو تاخد بالك السعر قبل الساعه 9 ونص صعد ولكود السي ار تي هاي اللي موجود هنا. بما ان انا لسه مديك معلومه مهمه جدا جدا وهي فكره الجودا سوينج، وهي ان السعر لو هيبتدي يمشي في اتجاه صاعد لازم اشوف حركه برش او حركه معاكسه للاتجاه الصاعد. دي المعلومه الاولى. المعلومه الثانيه وهو ان انا عندي السي ار تي لو اللي موجود هنا، وبالتالي السي ار تي لو ده بالنسبه لي عباره عن كاتاليست او محفز لحركه السعر للاسفل. فبناء على المعلومات دي انا عندي سيت اب بيرش واضح كلير ما فيهوش اي لخبطه. جميل جدا. طبعا زي ما انت شايف هنا السعر صعد بقوه، عمل لي ريجكت السعر هنا بالشمعتين دول، الشمعه دي والشمعه دي. طلع التريد الريجكشن بلوك او الديل اللي موجود هنا، وابتديت اشوف السعر بيهبط للاسفل. هل هبوط السعر ده كان عشوائي؟ اكيد لا. ليه؟ لان السعر في الشمعه السوداء دي
عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري، يعني التسليم اللي كان عندي هنا ماشي في اتجاه صاعد، السعر طلع تريد ريجكشن بلوك في الشمعه السوداء دي، حصل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري، واللي تشينج ان ستيت اوف ديليفري ده قوي جدا. طيب ليه؟ لان السعر ساب لي بيرش فير فاليو جاب اثناء ما السعر عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري، وبالتالي الانتري بتاعتي كانت من الجاب اللي موجوده هنا. الستوب لوس بتاعي كان فوق قمه الشمعه دي، والتيك بروفيت بتاعي كان عند 36 نقطة. طبعا هتلاقي الانتري بتاعتي عند 22779 والخروج بتاعي عند 22743. وبكده انا انتهيت من المحاضره، وهسيبكم دلوقتي مع التريده لايف على الماركت. اتمنى المحاضره تكون بسيطه، واتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.